إذا السلام عليكم. وإذا سنواصل مع لو شون électrostatique. ودابا إن شاء الله غادي نديرو لا ديفينيسيون ديال لو شون électrostatique créé par une charge ponctuelle بطبيعة الحال statique, ça veut dire immobile dans le vide. كما قلنا كيبقى داكشي صالح حتى في الآخر. إذا أنا خديت إكزومبل عندي فوالا اون شارج كيو اللي هي بوزيتيف وعندي واحد لو بوان ام في ليسباس. الوغ هاد لا شارج كيو شنو كدير؟ كتكري واحد لو شون الكتروستاتيك في لو بوان ام. هاد لو شون الكتروستاتيك كنرمزو لو فيكتور E في لو بوان ام. Ça veut dire le champ électrostatique في le point M. هاد le champ électrostatique il est créé par la charge Q. Alors شنو la définition ديالو؟ كيفاش شويه la définition force coulomb. Donc voilà c'est Q. هاد الشحنه هادي هي الاصل ديال هي السبب في هاد لو champ électrostatique. Donc Q sur 4pi epsilon 0 اللي كنا درناها fois R carré fois le vecteur unitaire ديالي. R هي لا ديستونس ما بين هاد لو بوان والنقطة M صافي فوا لو فيكتور انيتير اللي هي U هي المتجهة الوحيدية اللي ماشية من Q لعند M صافي. إذا إلا في الحالة ديالي إلا بغيت نمثل E إلا بغينا نمثلو E في النقطة M بما أن Q موجبة هذا موجب 4 بي إبسيلون 0 R كاري حتى هو موجب دونك هذا كله موجب بمعنى E و U عندهم نفس الملحة. بمعنى رسمت أنا E في النقطة M غادي يكون عنده نفس لو سونس ديالو يعني غتكون هكا هذه هي E في النقطة M. بطبيعة الحال إلا شونجيت لو بوان غادي تشونجا E. مثلا إلا خديت واحد لو بوان هنايا شنو هو لو شون اللي كاين في هاد لو بوان؟ هانتوما إلا لاحظتو غادي يكون بحال هكا Q sur 4 بي إبسيلون 0 R كاري. فين هي المسافة R؟ من هنا حتى لهنا فوا لو فيكتور انيتير E. هاد المرة U كانت هي هادي دابا فين غترجع؟ غترجع هكا. إذا لو شون في هاد لو بوان غيكون داير هكا. إلا خديت شي بوان أخرى غادي يكون داير هكا بطبيعة الحال خصو يدوز. إلا خديت شي بوان أخرى هنا شنو كتلاحظوا؟ يكون داير هكا. خديت شي بوان مثلا هنايا لو شون غادي يكون هكا إلى آخره. إذا شنو كنقولو في هاد الحالة؟ إلا مشينا كندور كيدور بحال هكا كنقولو بلي لو شون إلكتروستاتيك سونتريفوج. ألوغ بما أن كيو بوزيتيف كيو موجبة إذا شنو كنقولو على لو شون؟ لو شون électrostatique كي داير اي كنقولو عليه سونتريفوج. هذا في لوكا الا كانت كيو بوزيتيف. اما الا كانت كيو نيجاتيف غادي يكون بحال هكا هذه هي كيو نيجاتيف. مثلا الا خديت واحد لو بوان هنا هذه هي داك النقطه في هذه الحاله هذه بما ان كيو نيجاتيف اذا او و او غادي يكون عندهم منحيين متعاكسين. فين هي هذه هي او. اذا لو شون الكتروستاتيك اللي كاين في هذه النقطه غادي يكون العكس ديال او ماشي هكا. دونك لو شون غادي يكون كيشوف لهنا يعني فين كيشوف عند كيو. الا خديت شي نقطه هنايا مثلا لو شون الكتروستاتيك ندير هكا غادي يكون هكا. خدينا شي نقطه هنا غادي يكون كيشوف هكا. خديت شي نقطه الى اخره مثلا هنايا غادي يكون كيشوف لا شارج هنايا كذلك. اذا شنو كتلاحظوا لو شون الكتروستاتيك كله فين كيشوف لعند كيو لعند هاد لو بوان هادي كنقولوا عليه سونتريبيت صافي. الوغ بويسكو كيو نيجاتيف الوغ كنقولوا لو شون الكتروستاتيك كي داير اي. هاد المره قبيله قلنا سونتريفوج دابا غادي نقولوا سونتريبيت. فوالا سونتريبيت. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديال لو شون الكتروستاتيك. الوغ فقط تذكير. الوغ هاد كيو شنو كدير؟ كتخلق في هاد ليسباس هذا في لو فوازيناج ديالها كتكريي ان شون الكتروستاتيك. هاد لو شون الكتروستاتيك اي ديفيني دون شاك بوان يعني في كل كيتبدل من بوان لبوان. الوغ مثلا الا خديت واحد لو بوان ام دو ليسباس الوغ لو شون الكتروستاتيك اللي كاين في هاد لو بوان ام شكون كيساوي؟ هي كيو. Q هي لا شارج اللي درتنا لو شون الكتروستاتيك. دونك Q sur 4 بي إبسيلون 0 fois R carré. R هي المسافة ما بين لا شارج و لو بوان
فوا لو فيكتور يونيتير يو. هاد يو ملي كتشوف من لا شارج لعند البوان هكا. بطبيعة الحال هذا لا ديفينيسيون ديالو فين؟ في لو فيد. قلنا كيبقى صالح حتى في العام. الوغ دابا نشوفو لا غولاسيون اونتر لا فورس الكتروستاتيك اي لو شون الكتروستاتيك. دونك شنو درت؟ خديت واحد لا شارج كيو 1 خديت انا بوزيتيف، اون شارج كيو 2 حتى هي بوزيتيف، لا شارج كيو 1 في لو بوان بي والاخرى في لو بوان ام. بطبيعة الحال لي دو شارج بجوج بيهم ستاتيك ايموبيل كاينين في لو فيد. الوغ لا شارج كيو 1 بطبيعة الحال كتكري ان شون الكتروستاتيك في هاد لو فوازيناج ديالها. بطبيعة الحال حتى كيدو راه كتكري واحد لو شون الكتروستاتيك في لو فوازيناج ديالها. دابا انا عندي الغرض بلو شون الكتروستاتيك ديال كيو 1. مزيان. الوغ لا شارج كيو 1 كتكريي واحد لو شون الكتروستاتيك في النقطة ام. صافي؟ هيا غنسميه انا او ام. اذا شنو هو او ام؟ هو لو شون الكتروستاتيك كريي par la charge Q1 في لو بوان ام. شنو كيساوي كيما درنا التعريف؟ شكون هو السبب في هذا لو شون؟ هي Q1. دونك غنسميه Q1 sur 4 بي ابسيلون 0 في المسافة ما بين هاد النقطة حتى لهاد النقطة. المسافة بيناتهم هي R. دونك R كاري فوا لو فيكتور يونيتير غنسميها U. دونك فين هي U؟ هي هادي. مزيان. الوغ في نفس الوقت لا فورس exercée par la charge Q1 sur Q2. هاد لا شارج Q1 كدير واحد لا فورس sur la charge Q2. شكون هي؟ كنعرفوها كاملين. شكون هي؟ هي Q1 fois Q2. هذا هو التعريف ديال لا فورس الكتروستاتيك sur 4 pi epsilon 0 fois la distance entre les deux au carré fois le vecteur unitaire اللي ماشيه من واحد لعند جوج. هي اصلا من واحد لجوج هي. الوغ الا قارنتو لي دو غولاسيون شنو كيبان لك؟ كيبان لك فينالمون بان كاينه واحد لا غولاسيون ما بين هاد لا فورس وما بين هاد لو شون. الوغ شكون هي لا غولاسيون؟ لا فورس exercée par la charge 1 sur la charge 2. شكون هي هاد لا فورس هادي؟ الا لاحظتوها ها هي تاع شكون هي Q2. هادي هي Q2. بقى هذا على هاد الشي فين؟ راه هو او فوا او في لو بوان ام. الوغ هادي هي لا غولاسيون ما بين لا فورس الكتروستاتيك و لو شون الكتروستاتيك. الوغ لا فورس اللي كديرها هاد لا شارج هادي على هاد لا شارج هادي شنو كتساوي؟ كتساوي هاد لا شارج هادي. ماشي خصك تفرق بيناتهم. ماشي كيو 1 لا فورس ما مزيان. لا فورس اللي كديرها كيو 1 على كيو 2 شنو كتساوي؟ كتساوي كيو 2 مضروبه في لو شون الكتروستاتيك او في لو بوان ام. شكون هو لو شون؟ هاد لو شون الكتروستاتيك هو لو شون كريي بار لا شارج كيو 1. صافي؟ نعاودها. هذا شنو قصدت بها؟ قصدت بها لا فورس الكتروستاتيك اكزيرسي بار لا شارج كيو 1 سور لا شارج كيو 2. القوه اللي كتطبق كيو 1 على كيو 2 شنو كتساوي؟ كتساوي كيو 2 ماشي كيو 1 مضروبه في لو شون الكتروستاتيك في لو بوان ام. لو بوان ام هي لو بوان اللي جات فيها كيو 2. شكون هو او؟ هو لو شون اللي دارتو كيو 1 في النقطه ام. دونك هذه هي لا غولاسيون اونتر لا فورس الكتروستاتيك و لو شون الكتروستاتيك.